السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. كما كتشوفوا معايا اكيد بزاف منكم غيعرف هذا المحل هذا. يعني بغيتي تذوقي دارك وبغيتي الاشكال اللي كتشوفي عند ال youtubers وكتقولي منين جابوا منين جابوا. ولكن كاينين بلايص. دابا هذا المحل هذا جاب، يعني كيجيب داكشي اللي كاين original كيجيبو هو عادي زعما، ولكن كينفع. المهم هذه البلاصة ديال بلاصة داكشي ديال الكوزينة اللي بغيتي، كلشي ب160 ولا 200 réclame. دابا عجبوني ديال الوليدات الصغار، خاصنا احمد راه كبر عليهم. هانتوما الكيسان، انواع واشكال الكيسان، العصير، dessert، ديال اللي بغيتي، تحليات، بغيتي ديري فيهم هذا تشيز كيك ولا les fruits، اللي بغيتي. المهم انواع واشكال بلا ما تعذبي راسك تمشي للمحلات. هذا عندي بحالهم خلاص اخرين، هادو تاهما عندي بحالهم في الحمر. ها نتوما $1.75 ثلاثة. وهادو زوينين، كنتي خارجه مثلا تفطروا برا ولا شي حاجة كتحطيهم حتى في الطبلة كيجيو زوينين. نتوما كاع داكشي اللي بغيتي. هاد الطباصل تاهما زوينين، هادو تاهما كيتحطوا في الطبلة. دوك الخشب اللي كتشوفوا كيحطوا في الطبالي وداكشي، ها هما. هادي عجباتني بحالها في المغرب، ديك نديرو فيها السكر. ها هو الديكورات ديال راس العام، ولكن زوينين، يعني الواحد ممكن ياخذهم لدارو هكا، ماشي بالضروري على حساب نيته انه غيحتفل. بحال هادو شوف كي دايرين لهم نيت هما راس العام زوينين. خلاص الشمع اللي كيبغي الشموع، هادوك العالم ديال المغرب الاحمر والخضر. ولا الدلاح، خلاص هما فيهم الريحة الدلاح. كان هادو كلهم شموع اللي ممكن الواحد يزوق دارو ويدير كيما بغا بهاد الشيء هذا من دولارامو. شو حتى هادو زوينين، عجبوني هاد الكحل وهذا هاد decoration كما قلت لكم ديال راس السنه. وبعد انا درت لكم مقتطفات، يعني دوزه خفيفة وصافي، ما كانش عندي الوقت بزاف، هنا درت دوره خفيفة. هادو الورود الاصطناعيه حتى هما كيجيو زوينين في هكا في الطبلة ولا يعني على طول السنه، ماشي ضروري الواحد كما قلت لكم يشريهم على اساس راس السنه، ولكن ما كيكونوش ديما. هادو اللي كيتعلقوا خلاص في الدار، يعني في الحيط. هادو تا هما شميعات كتشريهم وتحطيهم، ديك اغلبية كيديروهم في بلكونة ولا الورود الاصطناعيه. تا هاد الكويسات زوينين حمقوني خلاص، تا هما ديال الشمع كيديروا فيهم شميعات. هنا الانواع واشكال ديال الشمع، يعني بكل النكهات، ال fraise، الليمونه، الخزامه، ال vanille، اللي بغيتي كلهم. الروايح ديالهم واخا ما كيعجبونيش بزاف كيضروني في راسي. المهم الثقافة الشمع راكم عارفين حنا في المغرب الشمع كنديروه باش نضويو به. هنا البنات غادي نشارك معكم الكاري الروز هكا بالطريقة الهندية ولا الباكستانيه. مهم هنا درت الزيت عادية نباتيه وغادي نقلي فيها البصله. بغيتو ديروا زيت البلدية ولا زيت الزيتون ديروا، فاش كنديرها بصراحة حيت هذه خصها البصله تحمر مزيان، كتبقى راخيه ديك الريحة، والزيت من الاحسن ما خصهاش تقلى زيت الزيتون. صافي كنخليها حتى كتهبط مزيان، كندير الثومه وكنحرك مزيان حتى كتحمر لي ديك البصله مزيان، خصها تخي واحد الريحة زوينة. هنا عندي التوابل، كاين داك التوابل ديال الكاري كيتباعوا هكاك، ولكن انا ما عنديش هكاك تقاداولي، فدرت غير داكشي اللي عندي في الدار. هما هادو كيكونوا كاين الخرقوم، القرفه، سكينجبير، الابزار، التحميره، الفلفل، عندي فلفله مطحونه فلفله حمراء. كاين هنايا الكمون والقزبر اليابس، كاين داك اليانيس، داك النجمة والقرنفل والهيل وورق موسى. نزيد نحرك، وغادي هنا غنضيف خيزو هكا محكوك، كتعطي كيجي لذيذ والله الا كيجي لذيذ، بلا لحم بلا حتى شي حاجة. ممكن هكا الواحد يرافقو مع الدجاج في الفران ولا اللحم في الفران ولا كيجي زوين. يعني خصوصا الواحد اللي مزرور كيوجد دغيا دغيا، ماشي كياخدش معاكم. المهم ربع ساعة هو الروز واجد خلاص. هنايا كنحرك لكم مزيان مزيان حتى كي داك العطريه كتشمي، ديك العطريه راه بدات كتحرق شي شوية عاد تحبسي. والرز راني درته في الماء رقد. كل مرة كنحرك، نتوما شفتوا اللون ديالو تغير. هنا زدت الروز ندير غسلته مزيان حتى ما كيبقاش فيه داك النشا نهائيا، وكنديرو فوقهم كنحرك باش ندابز مع داك الشيء وصافي. هنا راه درت البنات جوج كيسان د الروز، وغندير معاهم 4 الكيسان، يعني كل كاس ديال الروز كديروا فيه جوج كيسان ديال الماء، ولا بحال دابا انا هنايا غير درت عيني ميزاني، درتو لقيتو مازال خاصو الماء وزدتو الماء. المهم تقريبا كما كنقول لكم واحد داك الصبع ديالكم يكون فيه هكا سنتي. هنا زدت الملحة كنت نسيتها وصافي. وغادي نخليه حتى يغلي. فاش يغلي هانتوما غلا كيبقى يدير هذوك القباقات. هنايا زدت الزبدة وغادي نقص العافية وغادي نغطيه باش بحال اللي غيطيب على الفوار، حيت هذا الروز بسماتي كيبغي الفوار. خاص اللي عنده air fryer ولا سميتو راه كيجي مزيان، كيجي مفلفل كما قالوا. هانتوما ما كتحركوش فاش كديروا الروز، ما كتحركوش. هنايا كيجي ما كيتقطعش، واخا انا راه بدا كيتقطع شي شوية. طي خليته اكثر من الوقت، نتوما 10 دقائق صافي حيدوه. هنا كندير الزبيب ودرت له هنا الحار لاصوص، وبالصحه والراحة. انا غادي ناكلو بالصحة والراحة. وشكرا لكم على المشاهدة، وشكرا للناس اللي دخلوا عندي جداد، كنقول لكم شكرا بزاف. كاع الاخوان السعودية، الامارات، الجزائر، شكرا لكم، الله يخطيكم ومرحبا بكم عندي. ما عرفت انا اللي نهضر معكم. يلا مرحبا بالجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.